وكنت احبه وخاف اخسره وخاف اضيع، وكان هذا براسي لي الكلام، واطلع من الدين ويردني اليقين، واطلع من البيت ويردني الظلام، والشمس تطلع والف راسي واقوم انا ذا ما روحي تطلع ما انام. الله صفى احكي له عنك من نجيله يروح والزم ردنا ما هده، شلون المحترق من يركض على الناس ويشردون من عنده. اي وانت هذاك الرحمة ما عنده، اشبهك باللي يجي بحربه سلاحه يشوف الجند المات من البي نفس بعده. مهضوم اريد اشتكي والمشتكى للرب، ما ادري ياه الدخل بيناتنا وخرب، مو بس مزاجي صرت بفراشي اتقلب، وابتعد عن اي بشر من عندي يتقرب. اوف. حتى اللي يبيع الورد من سولفت له الحصى الهزيله واستغرب.